بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم متتبعي قناة وصفات واقتراحات مع أم ريتال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم بحول الله جبت لكم وصفة لكل أفراد الأسرة، لكم وصفة من الوصفات الطبيعية المجربة والمعتمدة على الطبيعة، وكذلك المتوفرة في جميع أنحاء العالم. وصفة البرتقال أو المندرين لعلاج السعال أو الزكام بإذن الله تعالى. هي وصفة سهلة وفعالة البنات، أنا كنأكد عليكم أنها فعالة ومجربة، وهي المعتمدة عندي في كل فصل الشتاء اللي كيكون فيه بزاف ديال الفيروس لاغريب الزكام والسعال أو الكحبة. فهاد الوصفة خطيرة وفعالة بإذن الله، اللي هي كتكون من 3 ديال المكونات: واحد المعلقة ديال سكر سنيدة، 2 حبات من البرتقال، وكذلك ماء الصنبور الماء العادي. غادي نجيب واحد الكاسرول، غادي نعمل فيها الماء وغادي نديرها فوق نار حتى يبدا الماء كيغلى ليا بهذه الطريقه اللي كتبان لكم في لا فيديو. ومن بعد غادي نحيدو من فوق النار وغادي نوضعو على جنب، ومباشره غادي نضيف فيه هادوك 2 حبات ديال البرتقال، غادي نديرهم وسط من هذا الماء المغلى، وغادي نخليهم لحين ما يصبح ليا الماء تغير اللون ديالو تماما. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا مشاهدينا، الماء تغير اللون ديالو وصبح دافي. دابا غادي نحيد هاد البرتقال من وسط هاد الماء، وغادي نشفو بواسطة منشفة. بعد ما وضعته في الصحن غادي نقيه مزيان، غادي نحيد منه القشرة ديالو. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، بعد ما حيت له القشرة ديالو غادي نفتح البرتقالة هكذا بهذه الطريقة على شكل وريضة. كيف ما شفتوا معايا، الا كتلاحظوا معايا مشاهدينا مازال البخار كيطلع من هذا البرتقال، يعني هو مازال سخون. دابا غادي نضيف عليه هذيك الملعقه ديال السكر في الوسط بهذه الطريقه هذه، وغادي نقدموا هذه الوصفه ساخنه للمريض. ومن طبيعه الحال هاد العمليه هذه كنديروها في الليل، ومباشره بعد ما ياخذ الوصفه يتغطى وينام، وبالشفاء العاجل.